عسلامة ومرحبا بكم من الناس الكل. دونك اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كور اون جيني ميكانيك لجماعة الباك تكنيك، دونك انتيتولي تورسيون سامبل. دونك هالكور هذايا ماهوش صعيب برشا، لكن فيه دي استوس، كلكو استوس. الاستوس اللي موجودين في الكور هذايا، دونك ديما التلامذة يغلطوا برشا في الكور هذا في حكاية بار اكزومبل اذا باش يبدل لونيتي من راديون للدوغري ولا من الدوغري للراديون، من متر للمليمتر وبيان من المليمتر للمتر اغلبيتهم. دونك يغلطوا في لي زاستوس هذوم. حاجه اخرى بالنسبه للكور هذايا، جوست تابليكي، تعرف كيفاش بلوتو، تعرف كيفاش تابليكي لي فورمول نتاعك في الكيستيون المناسب. دونك اول فورمول باش نتعرضوا لها في التورسيون سامبل هي لونغل دو تورسيون، لونغل دو torsion, ou bien on coule angle de torsion ou bien angle de déformation. Donc angle de déformation اللي هي déjà alpha égale donc tout simplement θ fois L. هذه هي donc الفورمول الأولانية. alpha égale θ fois L. donc شنو هي alpha؟ هي l'angle de torsion. θ donc اسمها angle، نسميوه angle de torsion. نردو بالنا هنا unitaire. دونك اذا قال لنا هنا angle de torsion unitaire faites attention، راهو يحكي لك كان على تيتا، ما قالش كلمه unitaire، دونك راهو يحكي على الفا. ال دونك هو longueur de la poutre. دونك هنا نحكيو على longueur de la poutre bien sûr en millimètres. هنا بالنسبه للتيتا en راديون ديما بار مليمتر. ردوا بالنا دونك هنا عندنا راديون بار مليمتر وهنا عندنا مليمتر، دونك الفا فينالمون تعطينا اون راديون الريزولتا فينال. هذه بالنسبه للفورمول الاولانيه للتورسيون. دونك نلاحظوا هنا كان مثلا عندنا اون دوغري، بالنسبه لتيتا جاتنا اون دوغري، فالور اون دوغري. دونك يقول قايل كيفاش نحولوه لشنو؟ للراديون قبل كل شيء بالنسبة لتيتا. دونك سهل ياسر، انت تعرف كو بي في الراديون هي 180 في الدوغري هكا ولا. دونك بار اكزومبل ناخذو اكزومبل، عندنا احنا 30 دوغري، دونك شنعملو الريغل دو 3 30 فوا بي سور 180 تعطيك قداش اون راديون تو سامبلومون. دونك هذه الفورمول الاولى. نتعداو توا للفورمول الثانية، للونغل unitaire اللي ديجا حكينا عليها قبيله دو تورسيون اللي هي ديجا قلناها تيتا. حتى تيتا دونك عندها فورمول نتاعها. تيتا اش تقول؟ دونك تيتا ايغال مومون دو تورسيون ام تي سور جي فوا اي زيرو. الجي شنو هي؟ دونك الجي هي موديول ديلاستيسيتي، والاي هي المومون كوادراتيك. دونك نعاود تيتا ايغال مومون دو تورسيون او بيان زاد couple de torsion نسميوه زادا مومون دو تورسيون ou bien couple de torsion. دونك هنا لونيتي اون نيوتن مليمتر، سيستم انترناسيونال ردوا بالنا هنا نيوتن مليمتر. جي ديما ردوا بالكم الجي ديما دوني خذوها قاعده، دونك هي اون نيوتن بار مليمتر كاري. و اي زيرو سا ديبون انتي والسيكسيون تاعك. دونك نشوفوا هنا اي زيرو كيفاش. اذا عندنا بار اكزومبل بالنسبه لاي زيرو، اذا عندنا سيكسيون سيركولير بلان، دونك اي زيرو ايغال دونك بي دي 4 سور 32. خذها قاعده ديما اي زيرو في السيكسيون بلان، دونك بي دي 4 سور 32. اذا كرو دونك اذا عندنا هنا سيكسيون كرو، دونك اي زيرو ايغال بي grand D4 moins D4 sur 32. يقول قايل شكون grand D وشكون petit D. فوالا هذه grand D وهذه petit D.
Et voilà, نجم وقتها تحسب l'angle unitaire de torsion. Ou bien sûr تنشوفوا des applications à l'angle unitaire de torsion. ساعات par exemple كي نجيو باش نحسبوا l'angle de torsion اللي شفناها قبيله الفا ما نلقاوش عندنا angle de torsion unitaire اللي هي تيتا دوني. Donc nous sommes وقتها obligés باش نعملوا الكالكول نتاع l'angle unitaire de torsion تيتا ومن بعد نرجعوا نحسبوا الالفا. توا نتعداو للفورمول الثالثة à appliquer اللي هي donc la contrainte tangentielle donc de torsion. Donc la contrainte tangentielle plutôt de torsion عندها deux formules. Donc نبداو بالفورمول اللي أكثر واحدة نستعملوها اللي هي شو تقول. Donc هنا تو maxi égale mt moment de torsion اللي شفناه donc sur E0 sur R. هنا لا فورمول نتاع الكونترانت تونجونسيال. دونك هذه الفورمول اللي اكثر وحده نستعملوها. فما فورمول اخرى تنشوفها. دونك نعاود تو ماكسي ايغال مومون دو تورسيون سور اي 0 سور ار. مومون دو تورسيون دونك نيوتن مليمتر وهذه اي 0 سور ار دونك مليمتر au cube de telle façon donc تعطينا تو maxi en newton par millimètre carré ou bien égal z ou bien en mégapascal z خاطر علاش هنا tout simplement إذا عطاك en mégapascal c'est-à-dire هي بيدها نيوتن par millimètre carré d'accord خاطر 1 نيوتن par millimètre carré égal 1 mégapascal tout simplement. B كيف كيما شفنا دونك في الكونترانت دو كيما شفنا بلوتو في اللونغل دو ديفورماسيون يونيتير على اي 0 دونك اي 0 سور ار في سيكسيون بلان. دونك هنا في سيكسيون بلان عندها الفورمول نتاعها اي 0 سور ار تو سامبلومون هنا بي دي او كوب بتولي سور 6 وفي الكرو فوالا دونك هذه سيكسيون كرو تولي اي 0 سور ار ايغال بي grand D4 moins D4 sur 16 grand D. Faites attention là, grand D avec هذه grand D وهذه petit D. هذه الفورمول اللي قلنا نستعملوها أكثر واحدة. فما دوزيام فورمول اللي شو تقول تو maxi égale G fois θ fois R rayon. دونك كان نلاحظوا شنو هو الديفيرونس بين التو ماكسي هذه الفورمول هذه والفورمول هذه. دونك شنو نلاحظوا ديفيرونس دونك واحده اون فونكسيون دو مومون دو تورسيون شوف الفورمول هذه اللي هي اكثر استعمال وهذه اون فونكسيون دونغل دو ديفورماسيون تيتا داكوردو فوالا. باهي كيف هذه بار كالكول دونك كيفاش نطلعوا الكونترات تونجونسيال دو تورسيون. دونك هنا بار اكزومبل في الكوتي في البارتي ولا في الكوتي جرافيك اذا قال لك بار اكزومبل هنا ديسيني لا كونترانت تونجونسيال دو تورسيون. خذيت ان اكزومبل هنا كيما تشوفوا تو ماكسي ايغال 37 نيوتن بار مليمتر كاري. دونك هنا عندي سيكسيون دو لا بوتر. دونك شوف كيفاش نرسموا جرافيكمون هذه الكونترانت تونجونسيال. دونك ناخذوا لا تونجونت على السيكسيون هنا بيان سور باش يكون عندك ايشيل هنا تبع ليشيل نتاعك ناخذو دابري ليشيل هذه تو ماكسي تكون طونجونت على السيكسيون كيما نلاحظوا وفي الكوتي اللوطانيه او دوسو دو سيكسيون دونك تكون عكس الفوقانيه. ديما راهو هكا خذوها قاعده ديما تكون عكس تو ماكسي داكوردو. تقول لي انت سونس اسكو يهمني تمشي دون لو ميم سونس كو ليشيل ولا لا ما يقلقش هكاك داكوردو. ومن بعد يلسيفي خذيت تو ماكسي منا وتو ماكسي منا اللي هما باش يكونوا ايغو لنا دونك نربط بيناتهم مع العلم يلزمهم يتعداو من لوريجين نتاع السيكسيون اللي موجوده. دونك نربط من هنا ويتعداو وهكاك نكون كملت جرافيكمون les contraintes tangentielles. Voilà les contraintes tangentielles graphiquement كيفاش يترسموا. باش نتعداو توا les deux conditions
الاخرانيين اللي هما وحده تتسمى كونديسيون دو ريجيديتي والاخرى تتسمى كونديسيون دو ريزيستونس. هنا باش نشوفوا اسكو البوتر نتاعنا تريزيستي كوم يلفو او بيان نو. دونك اول فورمول اللي قلناهم بارمي الزوز الاخرانيين دونك لا كونديسيون دو ريجيديتي باش نشوفوا هنا دونك اسكو البوتر نتاعنا ريجيد او بيان نو. دونك الفورمول شو تقول θ il faut que θ inférieur est égal à θ maxi. هذه القاعدة نتاعنا وديما فيت اتونسيون θ en radian par مليمتر. θ ماكسي هو يعطيها لك بيان سور هنا دوني هو الماكسيموم باش البوتر تكون ريجيد en radian زادا par مليمتر. يعني إذا عطاك اون دوغري بار متر و بيان اون دوغري بار مليمتر يلزمك اوتوماتيكمون تحولها كيما شفنا قبيله كيفاش نتحولوا دونك من دوغري للراديون. دوزيام كونديسيون دونك اللي هي الاخرانيه هو باش يسالك فينالمون اسكو البوتر نتاعك تريزيستي او بيان نو. سهله ياسر تستعمل كونديسيون هنا تستعمل كونديسيون دو ريزيستونس. الكونديسيون دو ريزيستونس شو تقول هنا على تورسيون. دونك شو تقول هنا سهل ياسر تقول لك تو ماكسي اللي لقيتها دونك لازمها تكون اوتوماتيكمون انفيريور او ايغال ا ار بي جي. شكون هي ار بي جي؟ دونك سي لا ريزيستونس براتيك او غليسمون. نقولوا ار بي جي او بيان تو بي. ينجم رد بالك يغلطك يجيب لك تو بي. هنا لازمك تكون عامل حسابك وعارفها كو تو بي هي بيدا ار بي جي. هذه الفورمول نتاعك دونك باش تعرف اسكو البوتر نتاعك تريزيستي ولا كيف. دونك هنا اون نيوتن بار مليمتر كاري و ار بي جي زادا اون نيوتن بار مليمتر كاري. دونك هذه ار بي جي يقول قايل يا تكون دوني او بيان عندك زادا ار بي جي ايغال ار او جي سور اس شكوني هي لا كويفيسيون دو سيكوريتي. دونك نجم تعمل لها الكالكول افيك ديما اون توكا دون تو لي كا ار بي جي ديما باش تلقاها دوني سوا عندك دونك عندك ار او جي وعندك اس تحسبهم مع بعضهم تلقى ار بي جي او بيان ديريكتومون يعطيك ار بي جي. دونك كيف كيما ار بي جي عنده تو بي زاد ار او جي نجم يعطيها لك تو او. هنا دونك تو او هي بيدا ردوا بالكم هي بيدا ار او جي اللي هي ديجا لا ليميت الاستيك او غليسمون في التورسيون. داكوردو ان شاء الله نكونوا وفقنا باش نوصل لكم المعلومه. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من ريزومي نتاع الكور دو تورسيون. ملتقانا ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله باش نعملوا اكثر دي زيكزرسيس في التورسيون سامبل في الامان.